اخباركم ايه؟ يمكن الفيديو بتاع النهارده ناس كتيره قوي مستنياه، لانه الحقيقه بيجاوب على سؤال بيدور في اذهان ناس كتيره جدا. هو الشخص اللي عنده اعاقه بصريه او الكفيف بيحلم؟ ولو بيحلم ازاي؟ بيحلم بايه؟ بيشوف ايه في الحلم؟ وده اللي احنا هنحاول نجاوب عليه في الفيديو بتاع النهارده. يلا بينا. زي ما احنا عارفين ان الحلم هو انعكاس للواقع، فلو انت بتفكر في حاجة شاغلة بالك، سواء كانت النهاردة او من فترة انت بتحلم بيها وبتجيلك في الحلم بشكل مباشر او بقصة داخل فيها احداث كتيرة مرتبطة ببعضها. ومش هنتكلم هنا عن الفرق بين الحلم والرؤية لان ده موضوع منفصل، لكن السؤال المهم جدا اللي شاغل بال ناس كتير، هل عشان انت شخص عندك اعاقة بصرية ده بيخليك ما تحلمش؟ لا طبعا، الاشخاص اللي عندهم اعاقة بصرية بالتأكيد بيحلموا، بس بيحلموا بطريقتهم، بيحلموا بالصورة والخيالات اللي متسجلة في ذهنهم عن الاشياء، بيحلموا زي ما هم متعودين يحسوا الامور في حياتهم اليومية. فلو انا بحلم ان انا قاعد في حديقة زي اللي انا قاعد فيها دلوقتي، هيجي في ذهني ملمس الكرسي ده، هيجي في ذهني الشمس اللي موجودة دلوقتي، لكن مش هيجي في ذهني لون الكرسي، وده ببساطة لأنه معرفوش. لو أنا شفت والدي ووالدتي في الحلم مثلا هسمعهم، هفتكر كويس الكلام اللي ممكن يكون دار بينا، لكن أنا مش شايف وشهم بالطبع، لأن شكل وشهم مش متسجل في خيالي. ليه؟ لانه بمنتهى البساطه ده مش متسجل عندي. ده يمكن امر طبيعي جدا وبديهي بالنسبه للناس اللي اتولدوا عندهم اعاقه بصريه، لكن الموضوع ده بيختلف لو الشخص اللي عنده اعاقه بصريه كانت اعاقته حديثه، يعني اصيب بسبب حادثه او مرض، لانه زي ما قلنا في الفيديو بتاع الالوان هو عنده صوره ذهنيه عن امور بصريه كتير جدا متسجله في خياله. اسمي شيرين عبد الرحمن، عندي 30 سنة. ابتدى كف البصر عندي من وانا 12 سنة، وحصل تدريجيا بسبب مرض. بحلم بإيه؟ بحلم بحاجات كتيرة حلوة. الحلم بالنسبة لي ميزة، لاني بقدر اشوف فيه الحاجات اللي انا اتعودت اشوفها وانا صغيرة. انا عارفة مثلا الوردة بالظبط شكلها ايه لاني اتعودت اشوفها وانا صغيرة. فلما حد بسأله مثلا او بيقولي الله دي الوردة دي حلوة قوي، فبسأله مثلا انت شايف الوردة دي لونها ايه، تفاصيل كمان دقيق، بحيث ان انا اقدر ارسم ده في ذهني على اساس الصور اللي انا كنت عارفاها من وانا صغير. دلوقتي انا بقدر اشوف ملامح مش واضحة، يعني اقدر اعرف مثلا الشخص ده ابيض ولا اسمر، التفاصيل دي مش بشوفها فبسأل حد عليها، فعلى اساس الصور اللي كانت متخزنة عندي من وانا صغيرة ببقى قادرة ان انا ارسم صورة شبه الحقيقة. يعني مثلا انا لما بحلم بيا انا ومامتي، انا عارفة ان مامتي مثلا بشرتها بيضة، عينيها عسلي، انا عارفة شكل عينيها بالظبط، عارفة تحديد عينيها مثلا لونه ايه، عارفة ان العين مثلا بتتدرج، مش كل العيون بتبقى يعني ما بتبقاش لون واحد بمعنى اصح. يعني انا مثلا عارفة ان اللون بتاع المحيط اللي هو الاوشن بلو ما هواش نفس اللون مثلا بتاع الازرق الفاتح مثلا بتاع السماء، او مثلا الازرق الغامق قوي اللي هو الكحلي اللي هو مدي اكتر على اسود، في درجة كحلي مدية على اسود. فلما باجي اسأل حد الشخص ده شكله ايه بسأل تفاصيل دقيقة جدا، فلما بحلم بيه بكل التفاصيل دي. يعني في الحلم مش بيطلع مفيش صورة، لا بيطلع كل الصور عادي جدا كأني بشوف. كمان في الحلم بقدر أحلم بالظبط أنا كنت لابسة إيه، يعني بحلم مثلا الفستان اللي أنا كنت لابساه كان لونه أسود ومن تحت مثلا فيه ورود، أو بحلم مثلا كنت لابسة بنطلون جينز، بلوزة حمراء. كل الكلام ده والتفاصيل دي بحلمها على أساس الحاجات اللي أنا شفتها قبل كده.
فزي ما شيرين قالت لنا، قد يكون الحلم فرصة جيدة جدا للأشخاص اللي عندهم إعاقة بصرية حديثة إن هم يشوفوا مشاهد متسجلة في خيالهم ويشوفوها أوضح بكتير من اللي هم ما بيقدروش يركزوا فيه أو يستوضحوه دلوقتي. فباختصار الشخص اللي عنده إعاقة بصرية بيحلم باللي متسجل في ذهنه وباللي هو عارفه، لأنه مش هيقدر يضيف أي صورة هي مش موجودة عنده في الأساس، لكن بيعتمد على مقومات تانية كتير جدا في الحلم، زي إحساسه، زي الصوت، زي البيئة المحيطة بيه، تماما زي ما اتكلمنا في الفيديو بتاع الألوان. يمكن دي فكرة بسيطة جدا عن موضوع الحلم وإزاي الشخص اللي عنده إعاقة بصرية بيشوفه بس بطريقة مختلفة. أنا عارف إن ده موضوع بيطرح تساؤلات كتير وأفكار، دي بس البداية. أتمنى إن الفيديو يكون عجبكم، تكون الفكرة وصلت لكم بشكل مختصر وجاوبت على السؤال اللي كان بيشغل ناس كتيرة جدا. أنا بالمناسبة دي بشكركم على كل التعليقات والأسئلة والتشجيع اللي الحقيقة بيساعدني جدا إن أفكر في موضوعات جديدة ممكن أتناولها في الفيديوهات الجاية. كمان أنا هكون موجود في مصر إن شاء الله من أول الأسبوع اللي جاي، فده برضو يساعدنا إن إحنا نتناقش، نسجل فيديوهات أكتر بموضوعات تعجبكم. أشوفكم الفيديو اللي جاي.